ماكرون أصيب بنوبة سعال أثارت مخاوف من حوله. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد. دخل الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون في نوبة سعال طويلة أثارت ذعر الفرنسيين بسبب الانتشار الكبير لفيروس كورونا في البلاد. وأظهر مقطع فيديو انتشر على مواقع التواصل الاجتماعي ماكرون وهو يقطع خطابه في إحدى الكليات المهنية أمام عدد من الطلبة بسبب نوبة سعال حادة انتابته فجأة. واعتذر الرئيس الفرنسي للحاضرين وطلب كوبا من الماء وكمامة جديدة. وزادت نوبة السعال من مخاوف الفرنسيين من انتشار موجة ثانية قوية للفيروس في البلاد، خاصة بعد تسجيل مؤخرا زيادة كبيرة في عدد الإصابات الجديدة في عدد من المدن الفرنسية الكبرى خلال أيام قليلة جدا. وإيمانويل ماكرون ولد في 21 ديسمبر 1977 في أميان، وهو الرئيس الثامن للجمهورية الفرنسية الخامسة، وهو سياسي ومصرفي واستثماري فرنسي سابق، متخرج من المدرسة الوطنية للإدارة في 2004، وعمل مفتشا ماليا قبل أن يبدأ في 2008 العمل كمصرفي استثماري في بنك روتشيلد أند سي. انضم في 2006 إلى 2009 للحزب الاشتراكي، ثم عين في 2012 نائبا للأمين العام لرئاسة الجمهورية الفرنسية لدى الرئيس فرانسوا أولاند، ثم وزيرا للاقتصاد والصناعة والاقتصاد الرقمي في حكومة مانويل فالس، وذلك حتى 2016. في أبريل 2016 أسس حزب إلى الأمام ذو التوجهات الوسطية، ثم في 16 نوفمبر التالي أعلن عن ترشحه للانتخابات الرئاسية الفرنسية 2017. انتقل للجولة الثانية من الانتخابات بعد مجيئه في المرتبة الأولى بفارق صغير عن مرشحة الجبهة الوطنية اليمينية المتطرفة مارين لوبين، وحصل على دعم كل من مرشح حزب الجمهوريين اليميني فرانسوا فيون ومرشح الحزب الاشتراكي اليساري بونا آمون، وفاز في الانتخابات في 7 مايو 2017 وتولى رئاسة الجمهورية رسميا في 14 مايو 2017. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد.